السلام عليكم شباب، رجعنا وياكم فيديو جديد. طبعا اليوم جاي نسوي محمية المن البلابل. ذيك المرة سويت محمية وطلعنا اثنيناتين، بس هالمرة راح اضبطها ضبطة اي واكملها، وانتم اعطونا رايكم بيها. اريد اسويها وادخل بيها هذا البلابل. عندك هذا خلي بيها هاي، واحد هناك معلق بالسدرة. احنا نسوي مال الصيد هنا. هاي بساعتين كذا، الحمد لله والشكر ونعمة. الاجواء full هنا. نكمله، الله كريم، نسوي يراد له حيل من اشياء بسيطة. طبعا لميت الخشب منه ومنه وهذا اسويه هنا. اذا كمله هنا خلي جنب، خلي هنا، والله كريم. خلي نكمل ونرجع وياكم. لحد الآن شباب رجعنا وياكم، شوفوا شلون سويته، بس بعد ما كامل، بعد راح اضيف له السقف مالي. طبعا هنا احنا ماكو من الاخر شيء بلا شيء، جيب ورقع. شوفوا ان شاء الله يكمل وراكم اياه. طبعا انا ما عندي واحد يصورني، يعني هنا يصورنا هاي. الله يا ولد، ايش رايكم؟ كملناها الحمد لله والشكر. وانا جاي اكمل بيها صدت لي واحد برا بالصيادات، وين ما يبين وين كانوا، وين لابده دواك بالسعف ذاك لابد، وهذا واحد هاي والله هاي النثي مالتي ذاك الفحل صدته بالصيادة تو ها، بس انا ما اعرف فحم نثي. الحمد لله والشكر كملناها، ونراويكم الموسم شو نسوي. ترى اعذروني ما صورت لكم شلون اشتغل وشلون هاي، ترى ما عندي واحد يصورني وهوسي ودوخة داخل البيت، فهذا الحكي يمكم. سوونا لايك واشتراك، اهم شي الاشتراك، كثرونا بالاشتراكات، عم نظل نصور لكم شي نسوي نصور لكم.